صباح النور لكل أصدقائي المشاهدين، ولقائنا اليوم رح يكون مع طبق الحلو المعروف والمطلوب كتير في كل الأعياد، خصوصا في عيد الغطاس، وهو العويمات. وبعض الناس بيقولوا له لقمة القاضي. بس قبل ما بلش ما تنسوا تشتركوا معي بالقناة. وهلأ خلينا نشوف مع بعضنا طريقة التحضير. ولأعمل لقمة القاضي بحاجة لكبيتين طحين. أنا هون حضرت كبيتين طحين، ومحضرة كمان كباية وربع مي فاترة زايد 3 ملاعق طعام مي، لأنه حسب نوع الطحين بنحط المي. كمان بحاجة لملعقتين كبار نشا، لأنه كل كباية طحين بدها ملعقة كبيرة نشا. كمان بحاجة لملعقة صغيرة خميرة البيرة وملعقة صغيرة سكر. كمان هون عندي نص ملعقة كبيرة حليب بودرة وربع ملعقة صغيرة ملح. أول شي بدي سقط الخميرة مع السكر بالمي الفاترة، يعني بفتورة الشمس، مش إنه سخنة، وبدوبها بالمي. بتأكد إنه الخميرة دابت منيح عندي. وهلا دوبت منيح خميرة الفورية، وهلا لازم اخلط كل المكونات الجافة مع بعضها. هون عندي الكبيتين طحين، وهون ملعقتين كبار نشا، هون عندي الحليب البودرة والملح. بحطهم كلهم مع بعضهم وبخلطهم مظبوط بالملعقة قبل ما سقط المي فوق منهم. وهلا خلطتهم منيح مع بعضهم. لازم ننزل المي يلي فيها الخميرة والسكر. بتأكد منيح اني دوبتهم مظبوط. وبحركهم. هلا انا بدلت من الملعقه لسباتولا الخشب لحتى لي اخفقهم منيح ببعضهم ودخل الهواء بالعجين. هلا اللي ما بده يعملهم بايده يخفقهم بده يستعمل المكنه، في يستعمل هيدا المضرب هي، بس لأنها كمية قليلة مش محرزة نعملها على ايدنا. هلا من بعد ما خفقتها مظبوط وخلصت بدي احط عليها ملعقة كبيرة مزهر بتعطيها نكهة طيبة. هلا اللي ما بحب مزهر فيه يحط فانيلا. وهيدي النتيجة من بعد ما خفقتها وخلصت. هلا لازم غطيها وريحها ساعتين قبل القلي وبرجع لكم. وهلا من بعد ساعتين رجعت لكم انا لنبلش بالقلي سوا. بس اول شي بدي اشعكم القطر، لازم نكون مجهزين القطر. انا القطر عملته قبل بنهار لحتى لي سقع مظبوط واقدر استعمله. هون حطيت 3 كبايات سكر لكباية ونص مي، غليتهم 10 دقايق، حطيت لهم ملعقة كبيرة عصير الحامض الطبيعي، وبس طفيت النار حطيت لهم ملعقة كبيرة مزهر. ولبلش بقلي العويمات لازم اتاكد اني حضرت الاغراض اللي بدي عوزهم وقت القلي. انا هيدي الملعقه الكبيره مثل الشبك حضرتها لحتى لي شيل العويمات وسقطهم بالقطر، وهيدي لشيلهم من القطر وحطهم بالجاط. هلا هون عندي كيسين نايلون زيبلاك رح استعملهم للعجينه. بدي اقسم العجينه قسمين. هلا بس بدي بلش بالقلي بدي اقص الكيس من هون حسب
قديش بدي كبر العويمات. اوكي هلا بخليه بالصحن. هلا انا هون حطيت الزيت على النار، حاطه مقدار 5 كبايات زيت. هلا الزيت بيتوقف حسب قياس الطنجره او التقليه اللي عم تستعملوها. هلا اذا طنجره صغيره بتاخد اقل زيت. انا طنجرتي اخذت 5 كبايات زيت. المهم الزيت يغم العويمات. وحضرت حد مني كمان كاسه فيها شويه زيت لابقى لت صبيعي بالزيت. وهلا ناطره الزيت شوي ليسخن، حطيته على حراره وسط. انا حاطه كاسه زيت حد مني، بدي لوث طرف صبيعي بالزيت حتى لي بس اعصر الكيس لشكل كريات بعملها بايدي. لازم لوث صبيعي بالزيت حتى لي العجينه ما تلزق على ايدي. دايما العوامات بنقليهم على نار هاديه، يعني اقل من الوسط، بين الوسط والخفيف، لانه اذا بتحطوها على نار قويه بتحترق من برا وبتدلع عجين من قلبها. هلا انا بضلني واقفه حد العويمات ما بتركن، بس حس على وحده الشقر كعبه بقلبها. هلا لما العويمات اخذوا لون الذهبي عندي وجهي وقفا، فلازم شيلهم من الزيت وحطهم يا بمصفايه او على سرفيات ليظهروا شوي منهم الزيت. برجع بحطهم بالقطر، يعني بنطر شي 3 دقايق وبرجع بسقطهم بالقطر. هلا انا لما بلشت شيل العويمات من الزيت اكيد طفيت تحت الزيت، طفيت النار حتى الزيت عندي ما يحمى كثير. وهلا برجع بدور تحت الزيت على الوسط، اقل من الوسط بدرجه، وبرجع بحط العجين فيه. هلا عم بعلمكم تاني تكنيك، انه في الواحد يستعمل المقص بدل ما يقطع العجين بايده. بلوث المقص شوي بالزيت. انا هلا كل شوي بلوث المقص بطرف الزيت. هلا انا سقطتهم بالقطر من بعد 3 دقايق ما كنت حطيتهم على السرفيات. بخليهم بالقطر ليطلع هداك الفوج. هلا هول اللي نزلتهم بالقطر بدي شيلهم وحطهم بجاط نظيف. هلا هول من بعد ما صفوا من الزيت بدي احطهم بالقطر. وبس سقط العويمات بالقطر بدي اقلبهم بالملعقه واتركهم شي 3 دقايق وارجع شيلهم. وهلا خلصت قلي العويمات. بليز اهم شيء انكم تقلوا العويمات على نار وسط هاديه او اقل من الوسط بدرجه حتى تطلع حبه العويمات محمصه. وهيك بكون قدمت لكم وصفه العويمات بطريقه كتير سهله وطيبه. ميرسي.